نرجع مع بعض تاني كده الستبس بتاعت المسائل بتاعت البارت الاولاني دي ايه هي؟ ستيب نمبر 1 يا جماعه احنا لازم نحسب الدلتا دي، يعني اللي تشينج في التمبريتشر، وهو بيديهولي اللي انا منه بعد كده بحسب الكيو او كميه الهيت اللي اتنقلت، سواء بقى اتنقلت من السيستم للسراوندينج او من السراوندينج للسيستم. بعدين بجيب حاجه اسمها الدلتا اتش، هي دي 3 ستيبس بتاعتي. بالنسبه للدلتا دي خلينا كده متفقين ان هي الفاليو بتاعتها بتكون بوزيتيف او نيجاتيف. اذا كانت الفاينل اكبر من الانيشال فاكيد لما هطرح تطلع القيمه بتاعتي بوزيتيف. اما اذا كانت الفاينل اصغر من الانيشال فلما اجي اعمل ماينس هتطلع بايه؟ بالنيجاتيف. يعني دلوقتي انا شغال على الووتر، او دلوقتي انا شغال بقيس كميه الهيت من خلال التشينج في التمبريتشر بتاعت الووتر. لقيت الميه درجه حرارتها عليت، التمبريتشر بتاعتها raised up، يبقى اكيد دي عملت او استقبال كميه من الكيو، كميه من الانرجي اللي انا بعد كده هحول الدلتا تي ديت او التشينج في التمبريتشر لانرجي لهيت. اما اذا كانت التمبريتشر بتاعت الميه بتقل، الميه بتسقع، يعني بيتاخد من الميه انرجي. ايوه، يعني معنى كده ان في هيت بتتسحب من الميه. طيب يبقى مين اللي هيحدد التشارج بتاعت الكيو؟ التشارج بتاعت الدلتا تي بوزيتيف او نيجاتيف، نفس التشارج، لان احنا عرفنا خلاص ان الكيو بتساوي ام سي دلتا تي. لكن الدلتا اتش بتكون عكسهم في الساين، لو هما بوزيتيف فالدلتا اتش نيجاتيف، لو هما نيجاتيف فالدلتا اتش بتكون بوزيتيف. اوكي، بالنسبه لليونت احنا دايما التمبريتشر بنشتغلها بيونت سيليزيوس، اما quantity of heat او amount of energy ممكن تكون بالجول وممكن تكون بالكالوري. طب ايه اللي بيحدد هي بالجول او بالكالوري؟ اليونت بتاعت الكونستانت اللي انت هتشتغل بيه اللي اسمه السبيسيفيك هيت. لو كانت اليونت بتاعته بالجولز بير جرام سليزيوس يبقى اكيد الكيو هتطلع بالجول. اما اذا كانت اليونت بتاعته بالكالوري بير جرام سليزيوس اكيد الكيو هتطلع بالكالوري. إذا اللي بيحدد التشارج بتاعت الكيو هي الدلتا تي، أما اللي بيحدد اليونت بتاعت الكيو هو السبيسيفيك هيت. أوكي، في الآخر خالص بعد ما بجيب الكيو اتفقنا إن الدلتا اتش أو تشينج أوف هيت رياكشن هي الكيو، بس الكيو أوف 1 مول أوف سبستنس، يعني بعد ما أجيب الكيو بقسمها على النمبر أوف مولز فبوصل لقيمة الدلتا اتش. طيب ناخد مسألة علشان الكلام ده يبقى واضح بشكل أفضل. المسألة بتقول لي دلوقتي أنا لو عندي 1 جرام من الشوجر، 1 جرام سكر، وجرام الجلوكوز دوت أنا عايز أعرف منه بيطلع منه قد إيه إنرجي. 1 جرام C6 H12O6. يا ترى الجلوكوز ده لما أنا بعمل له بيرنينج في جسمي أو أنا باكل 1 جرام من الجلوكوز قد ايه كميه الانرجي اللي ممكن تطلع منه؟ طب يا ترى الجلوكوز ده جوه جسمي ايه الرياكشن اللي هيحصل له؟ هيحصل له رياكشن اسمه البيرنينج رياكشن اللي هو التفاعل مع الاكسجين. المفروض الرياكشن ده مشهور جدا وخدناه من الترم الاولاني وبتاخده في الميدل من زمان في الساينس، ان الجلوكوز لما احنا الاكل اللي احنا اكلناه بيخش له الاكسجين بيبدا يحصل له بيرنينج ويطلع في شكل كربون دايوكسيد ووتر وانرجي. انا عايز اعرف كميه الانرجي دي اللي طلعت قد ايه. اولا كده احنا عارفين ان الانرجي انا بعمل السهم في الرياكشن ده اسمه اكزوثيرميك. يا ترى الاكزوثيرميك رياكشن ده بيطلع قد ايه كميه من الانرجي؟ يعني لو حبيت اعمل الفاليو بتاعت الدلتا اتش، هل الفاليو بتاعت الدلتا اتش هتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ اكيد نيجاتيف. طيب عايز اعرف نيجاتيف كام؟ تعالوا نحسبها مع بعض. الدلتا اتش هتتحسب قد ايه؟ او قد ايه بيطلع من الدلتا اتش؟ طبعا كلنا عارفين ان الدلتا اتش بتتحسب لما تكون كميه الشوجر اللي انت هتعمل له بيرنينج 1 مول من السبستنس.
بص الاكسبيرمنت هتمشي معايا ازاي. انا مش لازم اجيب 1 مول شوجر بحاله اللي هو تقريبا 180 جرام او هو 180 جرام واعمل لهم بيرنينج عشان اعرف الانرجي بتاعتهم قد ايه. حبيبي انا لو عرفت الانرجي اللي بتطلع من ال 1 جرام اقدر اعرف الانرجي اللي بتطلع من 2 جرام او 3 جرام and so on. مثلا فور اكزامبل لو ال 1 جرام من الجلوكوز بيطلع لي 2 كالوري فاكيد ال 2 جرامز بتطلع 4 كالوري. فاكيد ال 1 مول اللي هو 180 هعمله تايمز 2 فاعرف عدد الكالوريز اللي بتطلع منه. يعني مش لازم اعمل بيرنينج لمول بحاله، كفايه بس 1 جرام من السكر هعرف الطاقه اللي بتطلع منه قد ايه، وبالتالي هتبقى سهله جدا ان انا اعرف الطاقه اللي بتطلع من 1 مول. لان المول في الاخر شويه جرامز. تعال نشوف الاكسبيرمنت دي بتتعمل ازاي. الاكسبيرمنت دي بتتعمل بجهاز بسيط جدا كده اسمه الكالورومتر. الكالورومتر عباره عن كونتينر من ماده عازله للطاقه بتمنع خروج الطاقه او دخولها، بتعمل الاكسشينج بريفنت الاكسشينج اوف انرجي جوه المكان ده او السيستم ده، عشان كده احنا بنصنفها ايزوليتد سيستم. الكونتينر ده بيحتوي على شويه ميه، يعني الكالورومتر فيه جواه شويه ميه. مش مشكله كميه الميه قد ايه، بس انت لازم تكون معروفه بالنسبه لك انت هتستخدم كميه من الميه قد ايه، لان هي دي الماس اللي انت هتشتغل بيها في قانون الكيلو. جميل. وفي ثرمومتر كده في الكالورومتر ده داخل جوه الكالورومتر وواصل بميه الكالورومتر نفسها، بيقيس لي التمبريتشر بتاعه الووتر نفسها. وبعدين انا عايز اعمل كيميكال رياكشن بتاع البيرنينج دوت، فبجيب بوكس كده صغير. البوكس ده بحطه كده جوه الميه بتاعت الكالورومتر، بحط جواه الشوجر اللي انا عايز اعمل له بيرنينج. اكيد طبعا مش هحط الشوجر في الميه على طول، هتدوب مني، مش هعرف اعملها بيرنينج. فبجيب بوكس كده او حاجه اسميها الاجنيشن بوكس، بسقطه كده في الميه بتاعت الكالورومتر، والاجنيشن بوكس ده متوصل بواير اسمها الاجنيشن واير، دي بحطها في الالكتريسيتي فبتعمل لي بيرنينج للجلوكوز اللي جواه. يبقى السكر هنا، والسيستم الصغير اللي انا حاطط جواه السكر ده والبوكس الصغير ده كلوزد انرجي او كلوزد سيستم، يعني بيعمل اكسشينج في الانرجي، لكن الانرجي ما تقدرش تطلع بره الكالورومتر دوت او الماده ديت. طيب جميل. دلوقتي طبعا هي المعادله بتاعتي مش موزونه، مشهوره قوي المعادله دي بثلاث ستات. بدات اعمل بيرنينج للجلوكوز، حته السكر ديت حصل لها بيرنينج ازاي؟ من خلال الاكسجين اللي موجود جوه البوكس الصغير ده وتوصيله بالالكتريسيتي، بدا الرياكشن يحصل ما بين الاكسجين والشوجر زي الرياكشن اللي بيحصل جوه جسمنا بالظبط. بتبدا الطاقه اللي حصلت او اللي طلعت نتيجه للكيميكال رياكشن اللي هي الانرجي ديت، لما حرقت الواحد جرام من الشوجر ده تبدا كميه الطاقه دي تطلع. هي كانت فين الطاقه اصلا؟ كانت ستورد في الجلوكوز، متخزنه في الجلوكوز. فبتبدا الطاقه دي تطلع بره للميه. يبقى الكيو او الهيت اللي طالعه من الكيميكال رياكشن ده نتيجه للبيرنينج 1 جرام من الشوجر، مين اللي هياخدها؟ الووتر. اكني انا بقيس بالووتر، فالووتر انا عارف الانيشال تمبريتشر بتاعتها قستها قبل الرياكشن وهقيسها بعد الرياكشن. كده بقى عندي تي انيشال وعندي تي فاينل. هاخد الفرق ما بينهم، هو ده الدلتا تي، وابدا بقى اشتغل الكالكوليشنز بتاعتي اللي انا علمتها لك دلوقتي. طيب اول حاجه هبدا اعملها ايه؟ اول حاجه ابدا احسبها الدلتا تي. الدلتا تي هي بتساوي التمبريتشر الفاينل ماينس التمبريتشر الانيشال، والتو فاليوز دول هو بيديهم لي في المساله. بيقول التمبريتشر بتاعت الكالورومتر او ميه الكالورومتر كانت كام وبعد البيرنينج بقت كام. هو ايه اللي زود التمبريتشر بتاعت الميه؟ الهيت اللي طلعت من الكيميكال رياكشن. جميل. يبقى مقدار الارتفاع او value في التشينج اوف تمبريتشر هتكون انديكيتور على كميه الهيت اللي طلعت من البيرنينج دوت. يبقى نقدر نحسب الدلتا دي بمنتهى البساطه. طبعا اكيد هتكون قيمه بوزيتيف، فسي مثلا ان هي كانت في الانيشال تمبريتشر كانت ب 20 وبعد البيرنينج بقت 50، يبقى اذا الدلتا دي بتاعتي 30. اخد الديفرنس اللي ما بينهم بوزيتيف 30، هي كانت بتقول عن 20 وبعد البيرنينج
طلعت ل 50 نتيجه لدخول هيت على الميه. اوكي، يبقى اذا الدلتا تي اللي حصل في تشينج في التمبريتشر اوف ووتر بتاعت الكالوريمتر كانت بوزيتيف 30 سليزيوس. احسب بقى الكيو. جميل جدا. الكيو عشان تعرف تحسبها لازم تكون عارف كميه الميه اللي استقبلت الهيت دي قد ايه. لان هي دي اللي تغير التمبريتشر بتاعتها، فلازم اخد الماس بتاعتها عشان اعرف داخل فيها قد ايه هيت. فلو قستها كده بالكالوريمتر، لو هو مدرج كده ولقيت هنا بيقول لي كده 1 لتر. 1 لتر. جميل. ال 1 لتر مش هيتكتب 1 لتر، لازم احوله لجرامز. خلينا عارفين ان لتر الميه لو جيت توزنه هيطلع كيلو، لان الدنسيتي بتاعتهم 1. فانا هنا هحط الماس بالماس بتاعتي 1000 ملي جرامز. دي الماس. وبعد كده هعمل تايمز السبيسيفيك هيت. كونستانت الميه. كونستانت الميه براحتك زي ما قلنا قبل كده، تاخده بواحد كالوري بير جرام سليزيوس، يا اما تاخده 4.18 بير جرام سليزيوس. up to you. بس اللي هتفرق معاك اليونت اللي هتطلع لك. خلينا ناخد الكونستانت ب 1 اللي هو السي. بس انت حبيبي لما خدته ب 1 كده هنا اليونت لازم تطلع بالايه؟ بالكالوري. اما لو خدته 4.18 يبقى اليونت هنا هتطلع بالجول. لان زي ما اتفقنا السي هي اللي بتحدد اليونت بتاعت الكيو. تايمز الدلتا تي اللي هي 30. هتطلع معايا في الاخر 30,000 كالوري. اللي ممكن اكتبها بشكل افضل من كده واقول عليها 30 كيلو كالوري. انا لما اعملها ديفايد 1000 هتتحول من كالوري الى كيلو كالوري، بس مش اكتر. طبعا لو كان جولز نفس الكلام وعملت ديفايد 1000 كده اليونت تتحول من جول لمين؟ لكيلو جول. يبقى دي كميه الكيلو طلعت. نتيجه لبيرنينج 1 جرام من الشوجر بس. دي كميه الكيلو طلعت في المساله. سهله جدا وما فيهاش اي حاجه خالص. حبيبي طبعا لو حبيت تحولها لجولز عادي، انت عارف ان الجولز عشان احول الكالوريز لجولز بعمل تايمز 4.18 تايمز 4.18 لان ال 1 كالوري عباره عن 4.18 جولز. خلينا كده دلوقتي يبقى ما طلعت 30,000 كالوري او 30 كيلو كالوري. دي كمية الانرجي اللي طلعت بعد بيرنينج 1 جرام من الشوجر. طب سؤال بقى، لو حطيت هنا 2 جرام هتطلع كمية الانرجي اكيد الدبل يعني. لو حطيت 3 جرام اكيد التربل بتاعت كمية الانرجي. يعني انا دلوقتي اكني وصلت المعيار او تسعيرة معينة او معادلة معينة بتقول لي كده. معنى كده احنا استفدنا من الاكسبيرمنت ديت ان كل 1 جرام من الشوجر لما بتعمل له بيرنينج بيطلع لي كميه من الانرجي قد ايه؟ 30 كيلو كالوري. ما تجيش بقى تعمل اكسبيرمنت على 2 جرام ما هي والاكسبيرمنت على 3 جرام. ما انت تقدر تحسبها. اذا كان ال 1 جرام بيطلع 30 فال 2 جرامز هتطلع كميه من الانرجي قد ايه؟ اكيد 60 يعني 60 كيلو كالوري. طب بلاش. افرض انا كنت عايز 100 كيلو كالوري. محتاج كميه من الطاقه 100 كيلو كالوري. يبقى اخد من الماس من الشوجر قد ايه؟ هضرب 100 تايمز 1 اوفر 30 يعني 100 اوفر 30 تطلع تقريبا مثلا 3.3 من جرامز اللي هي تطلع لي كميه من الكالوريز 100 كيلو كالوري. انا خلاص وصلت الريليشن ممكن اقيس عليها اي كوانتيتي ثانيه. جميل. كده انت عملت الاكسبيرمنت وتقدر وطلعت المعادله بتاعتك اللي هي علاقه ما بين الماس والانرجي، وتقدر تعمل الكالكوليشنز بتاعتك عادي. بتقيس اي ماده تعرف هتطلع قد ايه من اي كميه من الجرامز، هتطلع قد ايه من الانرجي او كميه الانرجي تطلع من قد ايه من الجرامز بالسيزر ريت. اخر حاجه ازاي احول الكيو لدلتا اتش. الدلتا اتش اللي هي بتتكتب هنا هي مقدار الانرجي اللي طالعه، بس هنا انت عارف ان الايكويشن بتتعامل مع الوان مول من السبستنس. والله ممكن احسبها بطريقه السيزر ويت دي عادي. عندي طريقتين دلوقتي. الحل الاولاني ان انا والبسيط جدا ان انا عرفت ان ال 1 جرام بيطلع 30 كيلو كالوري. طب ده قد ايه؟ الايكويشن بتتعامل مع قد ايه؟ ده مش 1 جرام، هو ده ايه؟ 1 مول.
هي جميل، خد ال 1 مول ده كام جرام وانا اعرف احسبها لك، بسيطه. خد الاتوميك ويتس اللي انت هتحسب منها المولر ماس او ماس ال 1 مول. انا لو جيت قلت لك كده ان الكربون الاتوميك ويت بتاعه 12 والاكسجين 16 والاتش 1، تقدر تقول لي كده بقى ال 1 مول ده عباره عن كام جرام؟ سهله جدا. 6 كربون بلس 12 هيدروجين بلس 6 اكسجين، كل دول هيطلعوا كام جرام؟ الكربون هاخد 12 6 times 12 plus 12 times 1 plus 6 times 16 لان الاكسجين 16، كل دي في الاخر هتطلع عباره عن 180 جرام. يبقى ال 1 مول ده عباره عن 180 جرام. طيب هروح اعمل لها سيزوي، بما ان ال 1 جرام بيطلع 30 كيلو كالوري. طب ما تقول لي بقى ال 180 جرام ده هيطلع قد ايه كام كيلو كالوري؟ لان هو ده ال 1 مول. يبقى الايكويشن او كميه الانرجي دي اللي احنا بنكتبها مش لل 1 جرام، مش لل 2 جرام، مش لل 3 جرام، مش لل 4 جرام، ولا دي لل 1 مول اوف سبستنس. ايوه اللي هو يعني كام جرام؟ اللي هو المولر ماس بتاعته. فانا هاخد المولر ماس وابدا اعمل بيها سيزوي اذا كان طبعا مع اي واحده من دول. خلينا اللي احنا حسبناها في الاول. ال 1 جرام طلع لي 30 كيلو كالوري، يبقى ال 180 هتطلع كام؟ يبقى ال 180 times 30 over 1 هي دي كميه الكالوريز اللي هتطلع. 180 times 30 over 1 دي كميه الانرجي، وهتطلع برضو بنفس اليونت بتاع الكيلو كالوري. اوكي جميل قوي كده. او ممكن ان احنا نطبق القانون بالشكل ده، مفيش اي حاجه خالص في القانون. ايه هو؟ بيقول هتاخد الكيو تقسمها على نمبر اوف مولز، هتدي لك الانرجي بير 1 مول. هنوصل لنفس النتيجه هي. تعال نشوف الكيو طلعت قد ايه، يعني نفس الفاليو دي هطلعها بشكل تاني. والله دلتا اتش بتساوي الكيو، والكيو احنا طلعناها لل 1 جرام كانت بكام؟ كانت ب 30 كيلو كالوري. divided ال 1 جرام over حوله number of moles، يعني لازم اقسمه على مين؟ على المولر ماس. هي على فكره، يعني في الاخر هتشوف ان الدلتا اتش اللي احنا حسبناها من هنا طبعا ده هيطلع فوق، يعني هتطلع في الاخر ايه بقى؟ 30 طبعا times 180 over 1، ان ده هيطلع فوق. يعني هو نفس الشكل ده، بس يعني زي ترتيبه ثانيه للسيزر واي بس بالعكس. يبقى انا لو حبيت اجيب الدلتا اتش هحط فوق الكيو اللي انا حسبتها من الاول لنفس كميه الجرامز دي، بس هقسم على المولر ماس، ديفايدد المولر ماس اللي هي نمبر اوف مولز، يعني يبقى 30 over 1 over 180 اللي هي النمبر اوف مولز، هتقدر تديني كميه الدلتا اتش ونفس الرقم اللي هيطلع لي هنا. طبعا اليونت هنا كيلو كالوري بير مول، طبعا نفس الرقم اللي هيطلع هنا كيلو كالوري بير مول، اللي هو هيطلع بالظبط 5400 هنا هتطلع برضو 5400 اليونت كيلو كالوري بير مول. ناقص حاجه واحده بس قبل ما اقفل المساله ديت، ان لازم الساين هنا يكون بالنيجاتيف، لان كيو جبتها من شويه كانت بمين؟ بالبوزيتيف، فالساين النيجاتيف دي معناها ان الرياكشن دوت اكزوثيرميك. وهي دي الستبس بتاعت حساب الدلتا اتش بطريقه براكتيكال. فيديو تاني هيكون فيه حساب الدلتا اتش بالطريقه الثيوريتيكال اللي اسمها البوند انرجي. يبقى هنا دي طريقه حساب اي كيميكال رياكشن. يبقى الاول بجيب الدلتا تي، بحسب الكيو من الهيت اللي طلعت للميه. طبعا اكيد انا لو بعمل كيميكال رياكشن ما كنتش هحتاج، مش بيرنينج يعني، ما كنتش محتاج الاوكس ده. كانت حاجه من الاثنين، اما التمبريتشر هتقل او التمبريتشر هتزيد، وده اللي هيحدد الكيو بوزيتيف او نيجاتيف. وفي الاخر برجع اشوف الماس اللي انا اشتغلت عليها قد ايه، وبقسم الكيو على النمبر اوف مولز تديني الدلتا اتش. دي بمنتهى البساطه الطريقه اللي انا ممكن احدد بيها الدلتا تي والكيو والدلتا اتش. اوكي